السلام عليكم، مرحبا بكم احبابنا وصحابنا في قناه خيال عصام. اليوم ان شاء الله غادي نصوبوا عباره عن مزهريه من الورود. نخليكم مع هاد الصوره الجميله او اللوحه الفنيه، ونتلاقاو ان شاء الله. شوفوا كي غنديروا، ناخذوا بس بخضر وفواكه، بس الخضر اللي موجوده يعني فيها هي الخضر. الشكل كالتالي بطيء ان شاء الله. ما غاديش نتكلم بزاف في هذا الفيديو، غادي نخليكم تشوفوا وتمتعوا بهذا المنظر الجميل الخلاب نتاع هاد الورود والازهار. نتلاقاو في الشكل النهائي، وكنشكروا كاع جميع المتتبعين اللي تيتبعونا، وعلى تنشكركم على جميع التعليقات ديالكم. واللي بغيتو شي حاجه نصوبوها سواء كان طبخ او ديكور او نحت على الخضر، فخليوها لنا في لي كومونتير. ومرحبا بكم في القناه ديال الخيال. فرجه ممتعه، نتمنى انكم تستمتعوا بهادشي اللي صوبنا كما انني كنت مستمتع وانا كنصوبو.
شكرا على المتابعة، ونتلاقاو فيديوهات اخرين ان شاء الله في لوحات فنية ان شاء الله. وديما تحت الطلبات ديالكم خليونا في التعاليق ديالكم شنو نصوبوا لكم، والف مرحبا وفرصة سعيدة.